سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا bien. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اول حاجة حبيت نعتذر منكم على هذا الغياب، الله غالب كانت عندي ظروف خاصة، كانت عندي وليمة ولا événement في الدار، c'est pour cela نقاطعوا اخباراتي عليكم. بصح ان شاء الله باذن الله حنرجع معاكم بقوة. حبيت نتشكر كامل اللي سقساو عليا وبعثوا لي sur انستغرام. الحمد لله ما رانيش مريضه، راني en bonne santé، juste كيما قلت لكم كانت عندي وليمة في الدار اللي خلاتني تعطلت شوية على les vidéos ديالي. هاد la vidéo حتكون بزاف شابه، حتكون متنوعة، حطيت لكم من كل فن شوية هكا، on sait jamais كاش وحده تكون عندها événement ولا تقدر تاخد des idées. هنا كيما راكم تشوفوا كنت درت قهوة، حطيتها مع مسمن وحطيتها même تانيك مع الخفاف اللي نتشكر صديقتي اللي هنات لي بيهم وجابتهم لي، يعطيها الصحة. كنت درت هنايا تانيك des gâteaux secs، درت صابلي حلوة الطابع، درت تانيك هنايا une variété تاع les gâteaux، كعكعات مشوك، des gâteaux chocolat، des sablés au chocolat aussi. درت تانيك هنايا رفيس بريستيج بذوق الكراميل، كيما رفيس حلوة الطابع et tout تلقاوهم كامل في صندوق الوصف، كنت شاركتهم معاكم. درت تانيك هاد الكاطو تاع القطايف، درت sablé rocher جاو بزاف بنان و présentables. درت تانيك مبسس كنت شاركتو معاكم في la chaîne. وهاد les sablés تاع الشوكولا كانت جبتهم لي جارتي اللي نتشكرها بزاف، نقولها يعطيك الصحة، كانوا قمة في البنه. voilà حبيت نوري لكم هكا باش تاخذوا افكار. وسربيت لاتاي تانيك مع قلب اللوز، juste ما شاء الله. كما قلت لكم ان شاء الله نشارك معاكم كل خطره وصفه ونوري لكم كامل الوصفات اللي درتهم. من جهة واحدة اخرى هنايا حنوري لكم العشاء اللي درتو. كنت درت شريبه فريك، درت بكبوكه، شطيطحه دجاج، حميس و des salades. درت شوربة عاصميه simple، صورتها لكم parce que درتها بكمية كبيرة، on sait jamais كاش وحده تكون عندها وليمة ولا نعطيكم القيس à peu près. انا صراحة شوفوا بديت نخدم بالكيل، après لقيت روحي وليت نخدم بعيني هي ميزاني، وجات الماكلة ما شاء الله شكروها كامل وبصحتكم كامل اللي كليتوها واكو حين تشوفوا la vidéo. voilà بعد ما ستفت كامل les ingrédients ديالي، bien sûr organisيت روحي bien باش ما ننسى حتى حاجة. ستفت كامل المكونات ديالي قدامي، نقيت الخضرة كيما راكم تشوفوا، عقمتها شللتها. تانيك بالنسبة للدجاج، انا شربه نحبها بالدجاج، alors درتها بالصدوره تاع الدجاج. كنا ذبحنا mais بصح ما درتهاش باللحم parce que ما نحبش اللحم، اللحم درتو في حوايج واحد اخرين. هنا بعد ما عقمت bien ال poulet تاعي غسلتو et tout، درت له كمية تاع الزيت. bien sûr هنايا راني ندوزن في قازان، وهنايا بديت ندوزن شريبه تاعي. درت حوالي 2 كيلو تاع البصل، 2 كيلو تاع la tomate fraîche، درت 4 حبيبات courgettes، 4 حبيبات قرعه، 4 حبيبات زروديه، وكمية قليله تاع الثوم. انا شريبه تاعي ندير لها الثوم، بصح وشنو ما نكثرش. bien sûr المكونات تاع الشربه باينين، و bien sûr كل وحده كيفاش دير الشربه تاعها. انا juste كيما درتهم في كمية كبيرة حبيت نشارك معاكم مقتطفات. après هنايا حكمت الحشيش، bien sûr نقيتو غسلتو bien وقسمتو رقيق. درت حوالي 2 ربطات حشيش مع ربطه تاع النعناع، صدقوني البنه تاعها جات ما شاء الله، ما كاش اللي ما شكرهاش. بالمناسبة حبيت نتشكر كامل اللي سقساو عليا وبعثوا لي في الانستغرام، نقول لكم بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. اللي ما يعرفش الانستغرام ديالي، الاسم ديالو كيما la chaîne تاعنا تاع اليوتيوب، اسمو les délices du jour. نقول لكم abonnez، نشارك معكم بزاف عفايس. و même تاني كنت دايرت لكم live هذاك النهار، كان بزاف اللي شافوا عرفوا السبب تاع الغياب ديالي. نقول لكم abonnez ومرحبا بكم، حنشارك معكم تانيك محتوى هايل وجد مفيد. هنا كيما راكم تشوفوا بديت ندوزن في الشريبه تاعي، درت لها les épices، فلفل عكري، درت لها فلفل كحل وغبيره تاع القرفه. وبالنسبة للملح، انا الملح نحب نديرو بيدي كي نخدم كمية كبيرة ولا كي نطيب une quantité كبيرة. و bien sûr ما نديروش على ضربه، نديرو بشوية وندوق الماكلة ديالي، نعرف est-ce que راهي مسوسه، est-ce que راهي ناقصه et tout. خدموا غير بالعقل باش الماكلة تاعكم تجيكم بنينه. ولازم تorganisيو روحكم وتوجدوا à l'avance، لازم ديروا تحضيرات مسبقة باش تلحقوا، باش ما تخدموش ب la pression. هنايا bien sûr بديت ندير la tomate concentrée، طوماطيش تاع الباطا. كيف كيف بديت ندير بالعقل، كي نشوف الشريبه ديالي la couleur تاعها مازال ما وصلتش وين كنت حابة انا، نضيف غير بشوية. هنايا bien sûr بديت نخلطها كامل، نخلط كامل les ingrédients ديالي كيف كيف. هنا جاتني شوية متعبة la quantité، الله يبارك pardon، كانت كبيره. طيبت حوالي 100 شخص، كانوا عندي les invités الرجال كتر من نساء. Voilà، هنا bien sûr خلطت كامل les ingrédients تاع الشوربة ديالي وحطيتها à part باش كيما نقولوا شغل باش تطلق كامل les bonnes saveurs تاعها. Voilà، بعد ما خليتها ريحت، bien sûr هنايا بديت نطيب فيها، خليتها تتقلى على راحتها على نار قليله، تقلات très très bien. Après بديت نمرق، ندوق، نشوف à peu près واش خصها واش ما خصهاش. درت لها الفريك تاعها et tout. ما حبيتش نشارك كامل المقتطفات ديالكم bien sûr باش la vidéo ما تجيش بزاف طويلة وممله. خليت الشريبه ديالي طابت في راحتها، درت لها كامل واش نقصها ودرت le deuxième plat اللي درت هنايا بكبوكه ولا دواره. هنا كانوا عندي à peu près حوالي 4 دواور، نقيتهم bien sûr، عقمتهم، قسمتهم des morceaux صغار. كان عندي même تانيك الفواد، كيف كيف عقمته بالماء والخل وغليته، بعد ما برد قسمته des petits cubes. وهنايا المكونات تاع الدواره معروفين، انا درتها بالقرعة واللفت. درت لها tomate concentrée، توم، بصل، حميصه كيما راكم تشوفوا، شوية زيت. Bien sûr pour les épices استعملت ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، كرويه، الحشيش. Voilà، كيما قلت لكم هنايا درت معكم مقتطفات برك باش تعرفوا à peu près الكيل. هنايا استعملت البصل، 3 كيلو تاع البصل، bien sûr رابيتو bien. استعملت تانيك الحميصه. كما قلت لكم خدمت عيني هي ميزاني وطحت سوا سوا في المكونات وفي la quantité. من جهة واحدة اخرى هنا تانيك درت 3 كيلو تاع tomates fraîches، طوماطيش مرحيه، الثوم bien sûr، الدواره تحب بزاف الثوم، تتماشى مع الثوم والبصل les deux. و bien sûr كل واحد كيفاش يديرها، كل واحد والطريقة تاع الطبخ ديالو. من جهة واحدة اخرى هنايا ضفت عليها la tomate concentrée، طوماطيش تاع الباطا. انا نحب نديرها في ال début باش تتقلى bien وتطلق البنه ديالها، و même تانيك ما تجيناش قارصه في الماكلة. و bien sûr ما نساوش l'assaisonnement، حاجة باينه. درت فلفل كحل، فلفل عكري تانيك، و bien sûr كيما قلت لكم الملح انا نحب نديرو بيدي باش نحس la quantité تاع الملح bien. هنايا ضفت شوية كروية تانيك، البكبوكه تحب بزاف الكروية. صراحة الماكلة جات ما شاء الله، الحمد لله. Voilà، الناس عجبتهم، c'est le plus important. ان شاء الله صداقه مقبوله. هنا bien sûr خلطت كامل les ingrédients كيف كيف باش تتمارينا لي bien البكبوكه ديالي. خليتها تاني كريحت شوية قسمه تطلق كامل les bonnes saveurs تاعها، وبديت نطيب في ماكلتي. هنايا bien sûr بديت نقلي فيها، لازم تعطوها وقتها وتعطوها طوع bien، تخلوها تتقلى في راحتها باش تجيكم ماكلتكم بنينه، c'est tout à fait normal. كنت شوية نغاول، كانت عندي une petite pression، c'est tout à fait normal malgré que كلش كان واجد. بعد ما تقلات et tout ومرقتها ودخل لها الطياب presque كامل، غير قولوا طابت. En dernier ضفت عليها هنايا القرعة واللفت. كما قلت لكم درت لكم مقتطفات برك، درت لها الحشيش aussi bien sûr. من جهة واحدة اخرى وجدنا هنايا les salades، درت des salades variées. Voilà، كيما هادوما كنت وجدتهم ليلة من قبل، la tomate، الزيتون، الخيار et tout كنا وجدناهم à l'avance، c'est tout à fait normal. Bon pardon، طوماطيش ما وجدناهاش à l'avance باش ما تقراصش، بصح مكونات واحد اخرين وجدناهم à l'avance كيما la carotte et tout. هنايا كيما وجدنا la salle تاع الرجال اللي تعشاو فيها. Voilà، درت لكم مقتطفات voilà باش تاخدو des idées. هنايا عشيت نسا، درتهم في الصالون تاعي الفوقاني. Voilà، هي question d'organisation كيما نقولوا. وفي الاخر حبيت نقول لكم هاي لك الشريبه تاعي كيفاش جات مع البكبوكه. نتمنى ان شاء الله la vidéo هذه تعجبكم، تنال اعجابكم. الحمد لله على كلش والحمد لله على النعم. Voilà، نقول لكم ادخلوا الانستغرام، راكم حتلقاو بزاف جديد، حنحط معاكم des vidéos جدد ومحتوى بزاف بزاف هايل. نقول لكم تهلاو في روحكم.